باريس عاصمة الجمال والموضة أحد أبرز الوجهات السياحية التي يقصدها الملايين من المسافرين حول العالم لما تتميز به من جمال وأجواء ساحرة وأماكن سياحية متاحة للسياحة. تمتاز باريس بنهر السين وكذلك بأماكن تاريخية ونصب تذكارية مثل برج إيفل ونوتردام ومتحف اللوفر وكذلك شارع الشانزليزية. ومن خلال زيارته إلى باريس سوف تلاحظ اهتمامهم في أدق التفاصيل كالشوارع المرصوفة بالحصى، ويتميز شارع الشانزليزية بالمقاهي والمعارض الفنية والمتاحف ومتجر نادي باريس سان جيرمان. من خلال هذا الموضوع سوف نتطرق إلى أفضل وأبرز المعالم السياحية في باريس التي تجذب للسائحين إليها. 1. برج إيفل. قد يكون أشهر معلم تاريخي في العالم وهو الأكثر رمزية لفرنسا. صمم هذا البرج من قبل للمصمم ألكسندر غوستاف إيفل في عام 1889 بمناسبة مرور 100 عام على الثورة الفرنسية. يوجد في البرج مطعمين يوفران خدماتهما للزوار ويتيحان رؤية بانورامية للمدينة وهما. الدور الأول مطعم التيتوت 95. الدور الثاني مطعم ليدغورسفرن، وله مصعد خاص به في الركن الجنوبي من البرج. 2. متحف اللوفر. قصر فخم كان موطن ملوك فرنسا، وهو الآن متحف تاريخي للفنون الجميلة يستحق الزيارة، ويقع على الضفة الشمالية لنهر السين في باريس عاصمة فرنسا. يعد متحف اللوفر أكبر صالة عرض للفن عالميا، وبه العديد من الآثار المصرية سرقت أثناء الحملة الفرنسية على مصر، وكان عبارة عن قلعة بناها فيليب أغسطس عام 1190 تحاشيا للمفاجآت المقلقة هجوما على المدينة أثناء فترات غيابه الطويلة في الحملات الصليبية، وأخذت القلعة اسم المكان الذي شيدت عليه لتتحول لاحقا إلى قصر ملكي عرف باسم قصر اللوفر قطنه ملوك فرنسا، وكان آخر من اتخذه مقرا رسميا لويس ال14 الذي غادره إلى قصر فرساي عام 1672 ليكون مقر الحكم الجديد، تاركا اللوفر ليكون مقرا يحوي مجموعة من التحف الملكية والمنحوتات على وجه الخصوص. 3. كاتدرائية نوتردام دي باريس. تقوم كاتدرائية نوتردام في مكان بناء أول كنيسة مسيحية في العاصمة الفرنسية، وهي بازيليك القديس ستيفن، والتي كانت بدورها مبنية على أنقاض معبد جوبيتير الغالو روماني. النسخة الأولى من نوتردام كنت كنيسة بديعة بناها الملك شيلدبرت الأول ملك الفرنجة، وذلك عام 528 متراً. وأصبحت كاتدرائية مدينة باريس في القرن العاشر بشكلها القوطي. قبة الكنيسة ترتفع إلى 33 متراً. 4. شارع الشانزليزيه هو أحد أهم شوارع باريس وأرقاها، ومن أفخم الشوارع السياحية والتجارية في العالم، حيث تتواجد فيه أرقى المحلات التجارية العالمية والمطاعم، كما تكثر في شارع الشانزليزية المقاهي على جنبات الرصيف والطرقات. وفي نهاية الشارع يوجد قوس النصر أحد أهم معالم مدينة باريس. 5. متحف أورسية هو متحف يقع على الضفة الغربية لنهر السين، ومقره محطة سابقة للسكة الحديد في العاصمة الفرنسية، وهي محطة كيردورس. يحوي المتحف في معظمه أعمال من الفن الفرنسي، تؤرخ منذ 1848 حتى 1915، بما فيها لوحات، منحوتات، أثاث وصور الفن الرفيع الفوتوغرافية. ولعل أشهر ما يحويها النفائس والقطع النادرة للوحات الفن الانطباعي لفنانين من المشاهير أمثال كلود موينيه وروانوار. 6. قصر دار أوبرا غارنييه. متحف دي أوبرا. حضور الأوبرا أو أداء البليه في قصر غارنييه هي تجربة سياحية مفضلة. أوبرا غارنييه تستضيف العروض من قبل الشركات من ذوي الكفاءات العالية. لديه دار الأوبرا أيضا محل لبيع الكتب، بوتيك، ومطعم أنيق يقدم المأكولات الفرنسية الكلاسيكية. 7. ميدان الكونكورد يعد من أكبر ميادين باريس. يقع في قلب باريس في نهاية شارع الشانزليزية شامبس أيليسياس من ناحيته الشرقية. تزينه مسلة مصرية ضخمة عليها إهداء من الخديوي إسماعيل لويس فيليب سنة 1831. فقد قام الفرنسيون بمجهودات كبيرة في الكشف عن أسرار الحضارة المصرية القديمة.
وقد أهدت مصر فرنسا مسلتين من مسلات الملك رمسيس الثاني في معبد الأقصر. 8 قوس النصر هو قوس يقع على رأس طريق الشانزليزيه وهو طريق مزدان بالأشجار. ويقع قوس النصر في ميدان شارل دي غول، ميدان النجمة سابقا، وهو ملتقى 12 طريقا. بدأ العمل في قوس النصر في بداية القرن التاسع عشر، وأراده نابليون بونابرت رمزا يخلد انتصارات الجيوش الإمبراطورية. إلا أن إنجازه الفعلي تم عام 1836 زمن لوي فيليب لويس فيليب. هي مصلى كنسي ملاكي يقع بالقرب قصر العدل في باريس. بنيت الكنيسة على الطراز القبطي، وشرع بالبناء فيها حوالي سنة 1239، وكرست في 26 نيسان أبريل 1248. استخدمها لويس التاسع من أجل وضع المقتنيات المسيحية. 10 حدائق لوكسمبورغ هي ثاني أكبر حديقة عامة في باريس التي يحرص المسافرون إلى باريس على زيارتها. ظهرت الحديقة في رواية فيكتور هوغو المشهورة باسم البؤساء.